السلام عليكم خالتي، معكم لامين من جديد. اليوم جبت لكم l'affaire هذه خالتي، راهو بيجو 3008 disponible في ال phase 2، يجي هكذا بال LED معمر. هذا خالتي l'affaire راهي للناس اللي عندها billet في الشهر هذا، la date تاعو قربت، راهي vraiment l'affaire خالتي، راح نبراديه لكم. هذا راهو 2021 ماشي 77000 كيلومتر كما راكم تشوفوا خالتي، يجي هكذا بال LED avant arrière. هذه la jante تاعو ما شاء الله. نعملو دور على ال carrosserie، يجي بال feux cristal من l'arrière، caméra de recul هنايا، فيه خبشه خفيفة هنايا في la porte arrière. هذا خالتي راهو disponible rapidement، حاجة urgent، حاجة لازم تمشي في الشهر هذا ان شاء الله. خالتي هذا يجي finition Active Business، يجي بال rabattable هكذا، يجي بال rabattable، quatre vitres électriques، rétro électrique، يجي avec la ligne anti-franchissement de la ligne، يجي بال cockpit digital، tablette كبيرة ما شاء الله، هذه طابلات كبيرة، caméra de recul كيما قلنا، يجي هام les boutons تاع 3008، حاجة معروفة في الشباب. وهذا راه boîte auto خاوتي، boîte auto، démarrage قفله هنايا، frein à main قفله. هذا فيه ال mode sport، mode move. هاك كيف يجي من داخل، حاجة نقية نقية بزاف بزاف. الصالون تاعو حاجة نقية بزاف خاوتي. هام les vitres électriques en arrière، salon من l'arrière، ها كيف يجي. نروحو نشوفو ال coffre تاعو ما شاء الله، حاجة كبيرة مستعه. ها كيف يجي خاوتي. roue de secours راهي ما كاش، عنده ال kit de crevaison، هذا جاي d'origine من la maison هكذا. هذا خاوتي راهو disponible، وال prix تاعو حنعطيكم من الاخر، من الاخر خاوتي، ماهوش 15500، ماهوش 15000 اورو، راهو ماهوش 14500، بعناه même بكثر من 15000. هذا خاوتي راهو ب 14000 اورو، 14000 اورو. اليوم جبنا لكم حاجة في الشباب، هذا الرونو كابتير في ال 1.6 145 chevaux، هذا 1.6 ماشي 1.3، 1.6 145 chevaux، يجي hybride essence خاوتي. هذه حاجة ما كاش بزاف في ال marché، راهي تجي هكذا، تجي حاجة عامرة مجموله ب les options. هذا يجي ب full LED avant arrière، ال chrome partout من التحت من الفوق، الجونطا ما شاء الله، حاجة في الشباب vraiment في الشباب. نعملوا دوره على ال carrosserie، couleur راهي gris argent، وال toit تاعها يجي بال noir خاوتي. هذا هذه اسمها تجي مجموله ب les options، فيها caméra de recul، finition E-Tech hybride، هذا ال motorisation تاعها، وهي راهي في ال intense خاوتي، mais intense هذا مقفولة من كل شيء. هذا دور على ال carrosserie، تشوفوا النقاوه، حاجة ما شاء الله. هاي كيف تجي خاوتي. هذه راهي موديل 2021، المشية ماشية 115000، تجي هكذا بال mains libres، quatre vitres électriques، rabattables، vitres chauffantes. تجي هذه خاوتي، هذه هكذا تجي مجموله، volant chauffant، فيهم lane assist، cockpit digital، ال volant هاهو multifonction، boîte automatique، voilà، clim automatique، فيها l'USB، double USB، فيها ال mode، فيها الطابلت الكبيرة ما شاء الله، فيها ال caméra de recul، هاي نطيشو الكاميرا، فيها ال caméra de recul، voilà، تنوض قفله، frein à main قفله، double des clés bien sûr، accoudoir central. هذا الصالون تاعها يجي هكا في الشباب، يجي mi-tissu mi-cuir، فيه deux couleurs، فيه في ال blanc وفي ال noir. هذه خاوتي راهي disponible عندنا في بوردو، راهي وصول ال prix تاعها حاجة في الشباب. هاهو salon antique impeccable، راهو nettoyage. نروحو نعملو دور على ال coffre تاعها، coffre ما شاء الله، فيه ليستا double coffre، voilà خاوتي. هذه تجي بال kit حتى هي، حاجة vraiment في الشباب خاوتي. هذه وال prix تاعها راهو ب 14500 اورو، وفيه شوية مساعدة bien sûr عند خوكم لامين، هذه ما نهضروش عليها. deuxième affaire تاع اليوم، هذه deuxième affaire تاع اليوم، هذه في ال Renault Clio خاوتي، رانا في 1.6 140 chevaux، 1.6 140 chevaux 2022، والمشيه مش ماشية خلاص، ماشية 44000 كيلومتر خاوتي. هاو يجي بال feux هكا معمر، full LED avant arrière، تجي finition business، معناتها ما فيهاش les jantes، فيها les jantes jeux d'hiver. ها منا تجي بال chrome partout من تحت خاوتي، راهم فيها deux trois petits défauts، دوك نعتهم لكم. هذه تجي E-Tech hybride، la 140 chevaux، radar de stationnement avant arrière. Voilà، هاو ال défaut الاول عندنا هنا ال bas de caisse هذا touché هنا شوية لتحت، عندنا هكذا ال rétro فيه شوية خبش هكذا، حاجة خفيفه، pare-chocs avant شوية خبش، c'est rien du tout، ماشي حاجه. voilà، شوية خبش هنايا، mais la carrosserie خاوتي درنا عليها حنا والشاف تاعنا راهي نقيه. هذه خاوتي راهي disponible عندنا هنا في بوردو، تجي finition business. نعملو طلع عليها من l'intérieur خاوتي. هذه تجي هكذا deux vitres électriques، rétro électrique، تجي voilà aide à la ligne هنايا، ال cockpit القدام كما قلنا hybride essence، تشارجي روحها ما تحتاجش prise، volant multifonction، boîte automatique bien sûr. هذه تجي double USB، clim automatique، écran GPS، voilà، multifonction tactile. الصالون تاعها نقي بزاف بزاف خاوتي، حاجة نقيه. Voilà، bleu gauloise، حاجة vraiment couleur محبوبه بزاف بزاف في البلاد. نزيدو نعملو طلع على ال coffre تاعها، حاجة ما شاء الله، Clio 5 حاجة معروفه، valeur sûre كيما نقولوا حنايا. هذه يا خاوتي راهي دقيقه، هذه راهي disponible عندنا. عشاق الجولف، هاي جبنا لكم كعبه في ال gris nardo، gris nardo خاوتي. هذه في ال boîte auto، تجي هكذا بال phare المعمر، LED matrix من قدام، حاجة vraiment ما شاء الله. هذه la jante تاعها من l'avant من l'arrière bien sûr، deux couleurs. عندنا دور على ال carrosserie. هذه خاوتي راهي disponible عندنا هنا في بوردو، c'est le E hybride. هذه خاوتي راهي تجي 204 chevaux، litre 4، 4 سيلندر، 204 chevaux. ها هي خاوتي كيف دايره. نعملو دوره على l'intérieur. هذه تجي 4 vitres électriques، rétro électrique، ال rabattable، l'angle mort. Voilà la trappe تاع l'essence هنايا، تجي mode d'éclairage هنايا automatique، cockpit. هذه مش ماشية خلاص خاوتي، ماشية 30000 كيلومتر. Volant multifonction، régulateur de vitesse، تجيب الطابلات الكبيره، Bluetooth، voilà دير كلشي هذه. Voilà، تشارجي التليفون، l'USB، et bien sûr boîte automatique، frein à main automatique، auto hold، les deux clés disponibles، accoudoir central هنايا. هذه خاوتي voilà sièges mémoire électrique و baquet sport. هاي خاوتي هذا l'intérieur تاعها نقية بزاف ما شاء الله. هذه حاجة راهم تسقساونا عليها بزاف، دومونداونا عليها بزاف، راهي disponible عندنا اليوم هنا في بوردو. Radar de stationnement bien sûr avant arrière، و matériel ها كاع disponible خاوتي. ها prise de recharge تاعها هنايا، ال kit تاعها هنايا. هذا véhicule نقي بزاف خاوتي. مرحبا بكم عند لامين Auto Export. سلام.